شاء. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته، المتقدس في نعوت الجبروت عن شوائب النقص وسماته. قد كنا أردنا الباس في جملة الحمد لله، فيرد هنا اعتراض أن الحمد مصدر صرف وصف، ومعنى الوصف هو المعنى الانتزاعي أي المنتزعة في الذهن، لا وجود لها في الخارج. فإن الموجود في الخارج هو سبحان الله والحمد لله بأن نتلفظ بها، والحمد ينتزع عنه أي الوصف بالجميل. فالحمد معنى مصدرين، وكل معنى مصدرين معنى انتزاعي، كالضرب مثلا. إذا تماست يدك على رأس الآخر ففي الخارج يدك ورأس الآخر، وأما الضرب فمنتزع عن هذه التماس. فالحمد أيضا مصدر صرف وصف، منتزع. نعم أفرادها في الخارج موجود كسبحان الله والحمد لله، هذه أفراد الحمد، وفيه بيان وصف جمال المحمود، ولكن الحمد منتزع عنه عن هذه الأفراد. فلما كان الحمد منتزعا كان الصرف وصف، ومعنى صرف الوصف هو المعنى الانتزاعي. وقوله لله بمعنى ثابت لله خبره، والخبر ثابت اسم فاعل، والاسم الفاعل تدل على الذات مع الوصف. مثلا ضارب هو الذات مع الضرب، ناصر هو الذات مع النصر. ومعنى الذات غير الانتزاعي، إن لا يكون منتزعا بل يكون له وجود في نفسه بدون الانتزاع، فلازم حمل الذات على الوصف، والتالي باطل، لأن الحمل يقتضي الاتحاد، إذ الحمل هو اتحاد المتغيرين، كما في زيد قائم، فإن قائم متحد مع زيد في الوجود، يعني إن الزيد موجود، إن القائم موجود بوجود الزيد، إذ القائم هو الذات له القيام وهو الزيد. فلما كان الحمل هو الاتحاد فلا يصح الاتحاد بين الذات والوصف. والجواب إن هذه القضية قضية تبعية، وليس المراد من الحمد المعنى المصدري التي هي معنى انتزاعي، بل المراد من الحمد ماهية الحمد، حقيقة الحمد. وماهية الحمد وحقيقة الحمد ذات ليس بوصف انتزاعي. فحقيقة الحمد ماذا؟ هو الوصف بالجميل، يعني بيان باللسان لجمال المحمود على جهة التعظيم والتبجيل. وهذه الوصف المتعلق بجمال المحمود حقيقة ذات له وجود في ضمن الأفراد، أعني الحمد لله وسبحان الله والله أكبر. فلازم حمل الذات على الذات، إذ الحمد كلي تبعي عبارة عن حقيقة، وهي ليست بوصف انتزاعي بل ذات، ومعنى الذات عدم الانتزاعي، فلازم حمل الذات على الذات، وذلك جائز. ثم بعض الناس يقولون أن الحمد لله اللام فيه للاختصاص، وقدم الحمد على الخبر، إن قدم المبتدا للخبر، لأن المقام يقتضي الحمد، إذ المقام مقام ثنائه تعالى، ومقام ثنائه تعالى يقتضي ذكر الحمد. وإن كان ذكر الله أهم في نفسه باعتبار ذاته، ولكن مقتضى المقام
تكون راجحا على مقتضى الذات، فلذا قدم الحمد على الخبر، إلا أنه يعترض هنا أنه لا يدل على الاختصاص، لأن الاختصاص إنما هي مدلول تقديم الخبر. إذا قدمنا الخبر ونقول لله الحمد فهذا تدل على اختصاص الحمد. إذ التقديم ما هو التأخير يفيد الحصر والاختصاص، فالحصر مدلول لله الحمد، والحمد لله لا يدل على التخصيص. والجواب أن التقديم الحمد إنما هي للاهتمام وللاعتناء، يعني إنما قدم الحمد لاهتمامه عند المصنف، أي لأنه أهم، لأنه مقتضى المقام. والأهمية إنما يكون لأجل الاختصاص، فكما أن لله الحمد تدل على الاختصاص، كذلك الحمد لله تدل على الاختصاص. إذ التقديم إنما للأهمية، ووجه الأهمية أن ذكر الحمد مقتضى المقام، لأن المقام مقام ثنائه تعالى، والأهمية إنما تثبت إذا كانت مختصة بالله تعالى، إذ لو لم يختص لما كان أهم. فالحمد لله أيضا تدل على الاختصاص، كما أن لله الحمد تدل على الاختصاص. وهذا ما قال صاحب الكشاف، أن الحمد لله أيضا تدل على الاختصاص. فثبت أن صاحب الكشاف صرح بأن الحمد لله تدل على اختصاص الحمد لله تعالى، بأن الحمد مختص بالله سبحانه وتعالى. فعلم أن صاحب الكشاف إذا اعتقد وقال بأن الحمد لله تدل على الاختصاص للأهمية، فعلم أن عند صاحب الكشاف كما يجوز أن يكون اللام في الحمد لله للجنس، كذلك يجوز أن يكون للاستغراق، إذ هو قائل بأن الحمد مختص بالله تعالى، فالجنس مختص بالله تعالى وكذلك سائر أفراده، إذ هي من مصرحاته بأن الحمد لله تدل على الاختصاص. فإذا دل الحمد لله على الاختصاص علم أن الحمد باعتبار الجنس أيضا مختص، والحمد باعتبار الأفراد أيضا مختص. وبهذا اندفع ما توهم أن صاحب الكشاف رجح للام الجنس في الحمد لله، وما قال بالاستغراق التي تدل على جميع الأفراد، لأن الاستغراق مناف لمذهب الكشاف، إذ الكشاف معتزلي، والمعتزلة قالوا أن جميع أفراد الحمد ليس مختص بالله سبحانه وتعالى، لأن العباد خالقون لأفعال الاختيارية. فلما كانت العباد خالقون لأفعال الاختيارية، كان ثناء العباد بأفعال الاختيارية ثناء العباد لا ثناؤه تعالى، لأن الأفعال الاختيارية بقدرة العباد، فهم خالقون للأفعال الاختيارية. فإذا خلقوا الأفعال الاختيارية فالحمد بتلك الأفعال الاختيارية يختص بالعباد. فعلم أن الحمد على سبيل الاستغراق ليس مختص بالله تعالى عند صاحب الكشاف، إذ بعض أفراد الحمد ثابت للعباد،
لأجل أنهم خالقون لأفعال الاختيارية، فالحمد بأفعال الاختيارية للعباد، فلا يصح الاستغراق على رأي الكشاف بيكون المعنى كل فرد من أفراد الحمد ثابت لله تعالى. هذا ما توهم البعض، فلذا قال صاحب الكشاف بأن اللام في الحمد للجنس، لأنه لا ينافي مذهب الاعتزال، إذ الجنس كما يتحقق في جميع الأفراد كذلك يتحقق في بعض الأفراد، واختصاص بعض الأفراد ليس منافي لعقيدة الاعتزال ولعقيدة صاحب الكشاف، فلذا قال باللام الجنس دون الاستغراق. ولكن هذا ما توهم البعض غلط فاحش، لأن صاحب الكشاف قال الحمد لله تدل على الاختصاص، يعني أن تقديم الحمد لكونه أهم ولكونه معتنن، ووجه الأهمية أن المقام يقتضي الحمد، فالأهمية الحمد قدم الحمد، والأهمية إنما يكون إذا كان مختصا وإلا لا يكون أهم. فعلم أن صاحب الكشاف قال الحمد لله تدل على الاختصاص، وما قال بأن اللام للجنس، بل قال الحمد لله مطلقا تدل على الاختصاص، يعني سواء كان اللام للجنس أو الاستغراق. فعلم أن الاستغراق لا ينافي عقيدته، وكذلك الجنس لا ينافي عقيدته، جنس منحصر والاستغراق منحصر. ووجه ذلك أن حصر الجنس يستلزم حصر الاستغراق، وحصر الاستغراق يدل على حصر الجنس، لأن الجنس إذا أردنا اللام للجنس وقلنا أن الجنس الحمد منحصر في الله سبحانه وتعالى، فيستلزم انحصار التمام الأفراد في الله سبحانه وتعالى، لأنه لو وجد بعض الأفراد للغير أي لغيره تعالى، فنسأل أن الأفراد موجودة بدون الجنس أي بدون الكلي أم موجودة مع الجنس؟ فإن كانت بعض الأفراد التي ثبتت لغيره تعالى موجودة بدون الجنس لازم التحقق الفرد بدون الكلي، والتالي باطل فالمقدم مثله، إذ الفرد لا يتحقق بدون الكلي، إذ الفرد عبارة عن أين الكلي مع التشخص الزائد. فلو وجدت الأفراد لغيره تعالى بدون حقيقة الحمد بدون جنس الحمد لازم التحقق الفرد بدون الكلي، والتالي باطل، إذ الفرد عين الكلي مع التشخص الزائد. وإن وجدت الأفراد لغيره تعالى مع الجنس لأجل أن الفرد لا توجد بدون الكلي، فكما أن بعض الأفراد منحصر في غير فكما أن بعض الأفراد ثبت لغير الله تعالى ثبت الجنس لغيره تعالى، فبطل حصر الجنس، وقد ادعينا أن الجنس منحصر. فعلم أن حصر الجنس يستلزم حصر الأفراد، إذ لو وجد بعض الأفراد لغيره تعالى فإما توجد بدون الجنس أو مع الجنس، فإن توجد بدون الجنس لازم وجود الفرد بدون الكلي، والتالي باطل. وإن تحقق مع الجنس لازم بطلان حصر الجنس في الله تعالى، إذ كما بعض الأفراد ثبت لغيره تعالى كذلك الجنس ثبت لغيره تعالى، فبطل حصر الجنس والتالي باطل. وكذلك حصر الأفراد يستلزم حصر الجنس، يعني إذا انحصرت الأفراد كلها في الله سبحانه وتعالى انحصر الجنس أي جنس الحمد، لأنه لو لم ينحصر الجنس بل ثبت الجنس لغيره تعالى فنسأل أن الجنس موجود بدون الأفراد أم موجود مع الأفراد؟ فإن وجد الجنس بدون الأفراد في غيره تعالى لازم التحقق الكلي بدون الأفراد، والتالي باطل،
إذ الكلي لا يتحقق بدون الأفراد. وإن ثبت الجنس لغيره تعالى مع الأفراد فكمان الجنس ثبت لغيره تعالى، ثبت بعض الأفراد لغيره تعالى، فبطل حصر الاستغراق. فعلم أن حصر الجنس يستلزم حصر الاستغراق وبلا كسر. فليس اللام الاستغراق مخالف عن عقيدة صاحب الكشاف لأنه معتزلين. فإن قلت إنهم يقولون أن العباد خالقون لأفعال الاختيارية فأفعالهم منحصر بالعباد، فالحمد بهذه الأفعال يكون للعباد لا لله تعالى. والجواب إنهم يقولون أن أفعال العباد مخلوقة للعباد، ولكن الإقدار على خلق العباد إنما هي بقدرته تعالى، والقدرة إنما أعطى الله تعالى للعباد. فالأفعال في الحقيقة لله تعالى، فالحمد بهذه الأفعال لله تعالى. فإن قيل لما كان اللام الاستغراق أيضا صحيحا ولام الجنس أيضا صحيحا على رأي صاحب الكشاف، فلما اختار اللام الجنس في الكشاف؟ يعني هناك اختار أن اللام للجنس، فلما لم يكن الجنس مخالفا للمذهبي ولا الاستغراق فلما اختار الجنس على الاستغراق صاحب الكشاف؟ نقول في الجواب: ووجه ذلك أن الحمد لله جملة اسمية وكانت في الأصل فعلية، والدليل على أنها في الأصل فعلية لأنه حمد العباد، والعباد إنما يقدرون على الحمد المتجدد الذي تدل عليه الجملة الفعلية، أي أحمد الله حمدا أو حمدت الله حمدا. فحمدت ماضٍ تدل على الحدوث، والحمد الحادث إنما مقدور العبد، وأحمد الله حمدا مضارع في المستقبل تدل على التجدد، على الدوام المتجدد، أي تجدد حينا بعد حين بإدبار الأفراد. فلما كانت الحمد لله في أصل فعلية لأنه مقدور العبد، وهذه حمد العباد على طريق الفعل، فلما كانت في الأصل فعلية فنقل إلى الاسمية الجملة الفعلية، نقلت الجملة الفعلية إلى الاسمية لتدل على الدوام الثابتة، لتدل على الدوام والثبوت، باعتبار أنه سبحانه وتعالى مستحق للحمد على سبيل الدوام والثبوت، فاستحقاقه تعالى إنما للحمد الدائم والثابت. وأما مقدور الأبد فهو الحمد على طريق الجملة الفعلية المعزوية أو المزارعية. فلذا انتقل من الفعلية إلى الاسمية وقال الحمد لله لتدل على الدوام الثابت غير منقطع. وإن كانت الدوام الثابت غير مقدور الأبد، لأنه لا يقدر الأبد على الحمد على طريق الدوام الثابت، ولكنه مستحق، لكن ذاته تعالى مستحق للحمد الدائم الثابت. فإن قلت فالجسمية لما تدل على الدوام الثابت؟ مثلا زيد قائم، نقول أن الجملة الاسمية إنما تدل على النسبة التامة الخبرية، يعني حاصل الجملة الاسمية الخبرية هو النسبة، والنسبة من حيث هي ثابت دائم ليس عليه قرينة الحدوث. فلذا قلنا أن الاسمية تدل على الدوام الثابت. فلما انتقل من الفعلية إلى الاسمية وقال الحمد لله بأن حذف الفعل أني حمدت أو أحمد الله،
وقام الحمد مقام الفعل وصار الحمد لله. فالحمد مصدر قائم مقام الفعل، والأصل في الفعل نفس الماهية، لأن الفعل تدل على الماهية فقط. مثلا ضربت تدل على الضرب، أما الوحدة والكسرة فإنما يكون من جانب الفاعل. ضرب، ضربا، ضربوا، ضربت، ضربتا، ضربنا. فإن التذكير والتأنيث والوحدة والتعدد إنما هي من جانب الفاعل، أما الفعل فتدل على نفس الماهية. فلما كانت الحمد لله، الحمد قائما مقام الفعل أني حمدته، والفعل لا يدل إلا على نفس الماهية لا على الاستغراق. فكذلك نائبه عن الحمد تدل على نفس الماهية لا على الاستغراق. فناسب معه اللام الجنس دون الاستغراق، إذ لام الجنس تدخل على نفس الماهية لا على الأفراد. فلذا قال صاحب الكشاف أن الألف أن اللام في الحمد لله للجنس دون الاستغراق. المتوحد بجلال ذاته، هذا دليل بعد دليل. يعني الحمد لله الدعوة بأن المحامد كلها وكذلك جنس المحامد منحصر في حقه سبحانه وتعالى، هذه الدعوة. ولكن دليل هذه الدعوة مع هذه الدعوة إذ قال في الدعوة الحمد لله والله علم للذات المشخصة المستجمعة لجميع صفات الكمال المنزهة عن النقائص. فالدعوة أن الحمد لله مشتمل على تلك الدليل، لأن الدعوة مشتمل على اسمه سبحانه وتعالى، واسمه سبحانه وتعالى مشتمل على أنه علم لذات المشخصة المستجمعة المنزهة عن النقائص. فهذا مقدمة تشتمل عليه الدعوة صغرى والكبرى محذوف. يعني الحمد مطلق منحصر في حق من هو مستجمع لجميع صفات الكمال، وكل من هو مستجمع لجميع صفات الكمال فالحمد منحصر فيه، ينتج أن الحمد منحصر في ذاته تعالى. فالحمد لله معنى الدعوة الحمد مطلق منحصر في حق من هو علم للذات المشخصة المستجمعة لجميع صفات الكمال المنزهة عن النقائص. فالدعوة مشتمل على مقدمة واحدة آني علم لذات المستجمع لجميع صفات الكمال والكبرى محذوف. يعني إن الحمد ثابت لمن هو مستجمع لجميع صفات الكمال إلخ، وكل من كان مستجمعا لجميع صفات الكمال فالحمد منحصر فيه، ينتج أن الحمد منحصر في الله. يعني يكون الدليل هكذا أن الرب سبحانه وتعالى علم لذات المستجمع إلى آخره، وكل من كان مستجمعا فالحمد منحصر فيه، ينتج أن الحمد منحصر في الله الحمد لله. فهذه الدعوة مشتمل على الدليل، فكانت من قبيل القضايا قياساتها معها. أن الحمد لله قضية والدعوة قياسها مذكور معها ودليلها مذكور معها. ثم بعد هذا الدليل استدل بقوله الحمد لله المتوحد بجلال ذاته. نكتفي بهذا. يعني أنا الآن ومريض وارتقى فشار الدم، وكذلك أكلت الدواء
فإن شاء الله هذه الموضوع مشكل المتوحد بجلال ذاته لابد له من إرادة مستقلة. 25 मिनट